سمحي لي يا ميمتي، انا اللي مشيت وخليتك. سمحي لي يا ميمتي. انا ما بقيتش قادرة على هاد العيشة في العروبية. غادي يجي قردوش ونقول ليه نمشيو للمدينة، وهذيك القردوشه ديري ليا ما بغيت نتوضا، وانتي نهار كامل ما طالعه عطيها غير الماكلة. انتي غير حاضياني، انتي ماشي عجوزتي، انتي العدو ديالي. ها هو حتى هاد الفطور خليته ليك. ازداد صبر خاودي يا غداد حزن خلاخ كنفي وهيا يخ. وفينا هي هاد القردوشه؟ عطلات عليا الفطور وانا جاني الجوع. نخدمو شي موسيقى نشدو الستون بين ما جات. المغايين السنة يسفلاغ مشاورنا ميتنا داسين الروح وسول السلمة دي السنوان ديا الشير يا وسمس العيبة جايون وراه اللي نموت وسول ريوان يوم ينهل الدراغ ورجيش الليلة منابو بيو اللي سنيغ. وقردوشه مالك جاية طويلة، فين هو الفطور؟ راه قتلني الجوع. اش من فطور ولا زمر، خليني عليك. مالك ياك لاباس؟ شوف قردوش، انا هاد العروبية ما بقيتش قاد عليها وماماك صعيبة معايا. يلاه نمشيو للمدينة نشقاو على راسنا. انا غادي نمشي للمدينة ندبر على راسي ومن بعد نرجع ان شاء الله. بغيتي تمشي وتخلويني بوحدي هنا؟ حاشا، نمشي غير حتى نلقى الخدمة وتيسر عندي الامور ونرجع ان شاء الله. واخا سير الله يسهل عليك. هاني تبعتك في هضرتك، نشوفوا هاد الشيء ديالك فين غادي يخرجنا. واخا غير ياله. عند من دابا غادي نمشيو؟ عند من دابا غادي نمشيو؟ غادي نمشيو عند خويا، قلتها ليه وقال لنا مرحبا بكم. الله يا سيدي ربي، قردوش مشى وخلاني، ما عرفت واش غادي نتشوفوا مازال ولا لا. داتو ليا ديك العقروشه ديال قردوشه. وولدي عسيله عافاك صوني على قردوش، راه ما كنحسش براسي مزيان وبغيت نشوفه. واخا خالتي. وشوف كيديروا جي دابا، راه الوالدة مريضه بزاف وبغات تشوفك. ويلي اخويا، هاني جاي، هاني جاي دابا ان شاء الله. توفات الام ديال قردوش مسكينه الله يرحمها. الله اكبر، حتى قردوش ما كيبقاش شافها. تعطلتي، ماماك ماتت. لا ما تقولهاش، سمحي لي يا ميمتي، انا اللي مشيت وخليتك. سمحي لي يا ميمتي.